السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد عبده من قناة محمد برو. النهاردة هنعمل فيديو عن أسعار العصافير البادجي والفيشر والروز والكوكتيل والكناري والزبرة، وهنقول كل الأسعار دي الكبير والصغير. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وانا عملت تغيير، رسمت حاجات حطيتها على الحيطة، وانا غيرت شعار القناة بقى الفضائيين. خلوا الفضائيين يكتروا ويشتركوا في القناة. بالمناسبة في واحد صاحبي هيعمل قناة اسمه محمد ابو عادل، اسمها محمد جيم، هبقى اكتبها لكم هنا كده. يلا نشوف الفيديو، بس نشوف الصور الاول. اهي صورة، دي اول صورة، دي صورة الشعر بتاعنا، دي محمد برو الفضائيين، ودي انا رسمتها، ودي انا رسمها. ده قطعة من كتاب قديم ده على الحيطة عن الكتب، عن الكواكب والشمس. احنا يا جماعة فضائيين احتلوا كوكب الارض اهو، ده شعرنا. يلا خلونا نبدأ الفيديو. ده جوز عصافير بادجي، سعره بيبقى من 100 جنيه ل150 جنيه على حسب النوع وعلى حسب الشغل وعلى حسب برضك انت شايره من مكان، من مكان آمن. ولازم تاخد معاك حد خبرة في العصافير عشان ما يضحكش عليك. وانا اتضحك عليا كتير، وهبقى احكي لكم قصة على الضحك دي. بس هو جوز بيتراوح من 100 جنيه ل150 جنيه. ده اللي هو الجوز الكبير، 100 جنيه ل150 جنيه. ولو طلع اغلى يبقى ده انضف، طلع اغلى يبقى انضف. ولازم تاخد معاك زي ما قلت حد خبرة في العصافير، وعلى حسب الراجل، تلاقي راجل غالي بس عصافيره حلوة، وده احسن حد. يلا نشوف الزغاليل بتاعة العصافير البادجي. العصافير البادجي زغللها من 50 جنيه ل80 جنيه، ده الجوز. بعدها العصافير الزبرة انا ما بنصحش بتربيتها. اللي متابعني انا عارف ان انا كنت اشتري عصافير زبرة، بس ما اشتريتش. سألت واحد مربى عصافير بسم الله ما شاء الله، قام جاي بيقول لي العصافير في الشتاء بيسقعوا وبيموتوا العصافير الزبرة، وفي الصيف بيموتوا من الحر وما عندهمش مناعة، فأحسن لكم ما تشتروهاش. هي في الإنتاج على العال بس بتموت بسرعة. وسعر العصافير الزبرة الكبيرة من 120 جنيه ل150 جنيه. سعر العصافير الزبرة الصغير من 60 جنيه ل90 جنيه. قصدي على الجوز، كل اللي انا قلته قصدي على الجوز. وزي ما قلت العصافير الزبرة ما بنصحش في تربيتها. الكناري ده عصافير غالية جدا من 500 ل600 جنيه. بعدها الروز او الفيشر، سعرهم قد بعض. الجوز الكبير من 150 جنيه ل200 جنيه. الجوز الصغير من 130، من 80 جنيه ل130 جنيه. ده الصغير الروز والفيشر. والكبير من 150 جنيه ل200 جنيه. تاني نوع معانا نوع العصافير الكوكتيل. والعصافير الكوكتيل فيها انواع، فيها الكوكتيل الحبشي والكوكتيل اللاتيني، وانواع من الكوكتيل التانية الغالية زي الكوكتيل الابيض مش عارف اسمه ايه، ماليش خبرة اوي في الكوكتيل اللي هو الابيض مش عارف اسمه ايه، بس هو غالي معدي ال1000. الكوكتيل الحبشي سعره من 250 جنيه لغاية 300 جنيه. وزي ما قلت حسب الثقة في الراجل، والراجل بيجيب لك حاجة نظيفة او حاجة مش نظيفة.
حاجة نضيفة يعلى زي ما هو عاوز. بس اما تجيب حاجة مش نضيفة وتجيبها تخسر عندك في البيت، ده حاجة وحشة جدا، وانا حصل معايا كده كتير. كوكتيل الحبشي الكبير 250 جنيه ل300 جنيه. الصغير بيبقى من الجوز من 150 جنيه لغاية 200 جنيه. الكوكتيل اللاتيني، الكوكتيل اللاتيني سعره أغلى من الكوكتيل الحبشي، وأنا بفضل الكوكتيل الحبشي أحسن من الكوكتيل اللاتيني، بيستحمل أكتر، ملهوش حاجات كتيرة تتعمل زي الكوكتيل اللاتيني. لازم يعيش في درجة حرارة مناسبة الغرفة يعني. الكوكتيل اللاتيني سعره من 500 جنيه ل600 جنيه. قلت الجوز وحسب الراجل اللي انت بتشتري منه، بيعطيك حاجة حلوة يطلع زي ما هو عاوز، بيعطيك حاجة وحشة ما تبصلوش ولا تشتروا من عنده اصلا. وسعر الكوكتيل اللاتيني الصغير من 250 جنيه ل300 جنيه. وده كان فيديو النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.